سلام سلام نشوف فيديو تفتحات التزخانكم كمل لكم سلام لكم أنا سلامي إكسابير من مسكن نسخاتكم لا أعزل لكم وسلامكم بزح ترفي الليلة مع يعني بحدش فيديونا دس بزل فيديو إيه متسيكم زلهم معناتيو إذا فيديو كنت مرخل لكم لايك بمقر جمريكم حدش تنسخونكم دما سبسكرايب نداقوركم بيتسبكونو معناتيو لما عندي بدست في النجار لازم أدخلكم سبسكرايب كورو معناتيو لما عندي لازم أدخل رأسي بزعوة إفريمنا هي معناتيو إفريمنا هي كم تنوري أم زنهرنا سلام ينوري بالتحمي دست زي النجار يوم نيرمنا بزح حساب ما تشاؤل نيرون هي بنا ني إفريم زدقفو معناتيو بتعمل دسو لخا قلعتيو بتعمل دسو لخا فقراتيو كين أفتو أمونكم بتفتئرو زنوارا بزي مردنا بزو حساب تشعيلو نيرو مالتيو نشتي من قدو سوس زالي مزخور نيرو منا دس هايو نيرو حجيكين كمتو زرقهم بو هي بناف تقراي تقد حاسيوان نيران كين كعني هي بتقراي أي قدتن أوريكو بزفتقرو ناف بوتاجرا أي قيدا بوتاجرا خيرا لما فيديو صريحة لنا نيرا مسيتم بخوينا أوريكو خعني مالت بتعمي صبو صراحة صريحو كم زي محشا وسي نصبو كون كولسي بتعمي ودس بلكا مالتيو نايم حازا زخفلو مسواتي وكفيلونا كم زي عينة بيسب بتعمي دس لكم مالتيو ريخم ويخم قدم زي داقل قور ولا داقي أي حشيقين لأن عليك سنيني لليك دي عينة مسواتي خفيل اللوم بتعمي دس ولقريو نقال أي كوم أزوالقها أو زي تاريخيو مالتيو إنا إفريمنا هياب بتعمي بعد ما نبقزهم كده يتنبي مالتيو እንዳቀባጠረት ላ በቃ ጆኸ ምናምን እንዳበለትን ኤፍሬም ካብ ገዛ ከም ዘውፅቶ ርኢና ማለት እዩ ካብኡ ቪድዮ ኣይሰርሕልና ብጣዕሚ ተሻቂልና ነርና ግን ብጣዕሚ ደስ ብዝብል ትማሊ ቪድዮ መፅዮምልና ማለት እዩ ይቅርታ ተባሂሎም ብጣዕሚ ደስ ኢልኒ ቤተሰብ ማለት እዩ ዝተፈቃራ ክትዓረቅ ከሎ ደስ ይዝብለካ እና ደስ ይልኒ ኤፍሬም ዝብለና ዝነበራት ማለት ድማ በቃ ነሲ ብዙሕ ነገር በዲለያ ብዘይ ምንክብኻበይ ፍቅሪ ብዘይ ምሃበይ ብዙሕ ነገር በዲለያና ኣብ ቅድሚ ቤተሰብ ኣብ ኩሉ ፋሚሊ ዘለዎ ዘይቀረጽኩልኩም ቪድዮ ፋሚሊ ኩሎም ብምልኦም ስለ ዝነበሩ እዮም ኢሉ ማለት እዩ ፋዘሮን ኤፍሬም هي بنت حرزي اللي عاوزة جزا داميرا أي برهنيو يلوم ووف عزارو مالتيو كم زعنت بس بتعمل يدسل مالتيو أب هي بزلوهم فقري أب هي بزلوه تقدسند رئيخمكم كابية بجميركم كسكاب حبيت يوم تماقيتهم الله أو قلنا نيرو منا بتعمل يدسل مالتيو زي تايونا هي تابعيا تحتنا زلوة تحساسبا زلوة حاليتيو كم زي كتفتنا كتكبر جيروا زلنا سلال خور وخعني بتعمي دسبل نساون دابلتني رأى عمي مسك المسومية وعيلا نيرا حجيكين أملاك كم زفقدو أملاك زفقدو يزخون دابلت نافتقراي أبز حسوت اللوق عزو مالتيو أملاك زفقدو دمو كالي كوين أصنحو مالتي هي بتولون نيري احتمالي ندوا بعد أنا حسبوا ناب مقالم قاد السيوت حقينيا ويكعت تذكرني اللي حسيو نيرنا أملاكم فؤاد يكون داولكو كي كعني أملاك تذكرني زغورو زي كوين أصنحو نبتا جرا ممزعي كوين أصنحو ويا إلى مالتي وكله بيجزابير فقادنا بيجزابير حيلي يجزابير بزفقدو يزخون مالتي يعني احنا إذا حسبنا يو كعازد لنا يو كلنا عنا طقم الناس اللي يكون بيتسمى مالتي
ካፍትን احنا نحسو ይልቅ ያው እግዚአብሔር ዝሓሶና እግዚአብሔር ዝፈቀዶ እዩ ቆንጆ ንኣና ኣብ ህይወትና ጠቃምና ኣገዳሲ ዝኾነ ማለት እዩ እና ቤተሰብ ከምቲ ትርእይዎ ነበርኩም ኤፍሬም ማለት እዩ ብጣዕሚኡ ተጸጽቱ ብጣዕሚኡ ሓዚኑ ማለት እዩ ሓደ ግዜ ኣብ ንገሮ ጽቡቕና ቅንዕ መሲሉ ክርደና ወይ ከዓ ክመስለና ይኽእል እዩ ዳተጋገና ዳህለና ወላሲ ጽቡቕ ዘለና ክመስለና ይኽእል እዩና ዋናው ነገር ድማ ይቅርታ መባሉ ናው ልቡ መምላሱ እዩ ማለት ብረእዎ ምስ ብጣዕሚ እንዳተፈቃሩ እንዳሃለው እንዳተዳላለለሃለው ሰኣን ምርዳእ ክከሳሰሩ ከሎ ብጣዕሚ ኣቸጋሪ እዩ ቤተሰብ ማለት እዩ ኤፍሬም ድማ ሻላ ስድራውን ቤተሰቡን እንትን ክብላ ይኽኣለን ናው ልቡ ክምልስ ክኢሉ ማለት እዩ ካብኡ ትማሊ ናይ ይቅርታ ፕሮግራም ገይረላ ይቅርታ ከም ዝበላ ማለት እዩ ሪኹምዎም ትፈቅሮም ክንደይ ናይ يقنع مالتيو نتفقر كان هلخ معرك الذي كتسأل خلها كبيدنا تمالي بروجرام جيرو يكرت خمس حتتا بتعمي دسبل جيفتات كم زهابا مالتيو رئينا نيرنا تمالي مالتيو أو خلوه كين سجنا أبريكو خيمس كنكوم كي أي كرن مالتيو بتعمي ملكا منتكم أي غيرالكم إكزافير أملاح مالتيو تجريهم ويخما وقلنا يعني رانا بتعمي دست بالحفتية بنت لبام بنشتياسي مستوى عريت لبام يعني دسيبل مالتيو كاو دما اب سيكون يوم اقرص او نيران تبالي سطاتات مساوا جيفت مساوا جيفت كنمصلكنا يلوم كيدوم نيران مالتيو كيدوم جين ياو بقى دونجيومو كخيد بعلي يا الهيه مالتي كخدم بعلي مبر دونجيومنا سخاتكم دحنا خونن دالتنا امونقو مزيوم يفرمنا زكي مالتيو الشعيتوكا زحزوا نجر اينا وراي مالتيو تراي لهم يمصيوم እንዳጨፈሩ ግን ድሕሪ ግን ደስብል ናይ ትምርሑን ድኺ ሕቶ خقربላ ደልዩ ይመስለኒ ማለትዩ ማለት ተንበርኪ ኢና ገዲፍናዮ እና ግድንዩ እስከውን ዘሎምበር ካሊ ይኩነይ መልሳኸን ታይኸውን ዝብል ከዓኒ ሓቢርና ክንርአና ምሸት ግድን ክለቅና እዮም ዝኾኑ ፎቶ ወይ ከዓ ቪድዮ ቅድሚ ቪድዮ መስራሕም ፎቶ ክፍልጥና ይኾኑ ወይ ከዓኒ ቪድዮ ክለቅልና ይኾኑ እዮም ማለት እዩ እና ብጣዕሚ እዩ ደስ ዝብል ቤተሰብ ናይ ለማዓንቲ ቪድዮ ሒዘልኩም ዝመጽኹ ከዓ نزيات مسنيرا أبقص الفيديونا كسام رخو دما سسنين عخم نداولكو أوزيكو في الليكمي باي باي